أهلا بيك في سلسلة المليونير. السلسلة دي معمولة لكل اللي واقع في الدين أو مديون بملايين. لو أنت من المفلسين خليك برضو عشان هتحتاج تسمع الكلام ده وتتعلم من الناس اللي سبقتك. عزيزي المديون، عزيزتي المديونة، الدين أمر صعب جدا. الدين من أصعب الإحساس اللي ممكن تحسه في حياتك. حرفيا بيشل حركتك وبيخليك مش قادر تتحكم في حياتك، وبيخليك مش قادر تاخد قرارات في حياتك، وده بيخليك كراجل كمان تحس بالعجز وما تحسش برجولتك، لأن أصعب حاجة عليك إن أنت تسد الدين اللي عليك. لأن لو أنت مش عارف تسد الدين اللي عليك فأنت مش عارف تساعد الناس اللي معاك أو تعول الناس اللي معاك. اللي له ورث ما بينامش، ما بالك بقى بالله. ثانية واحدة نجيب نضارة الشمس عشان عينيا. السلسلة دي معمولة لأي حد مديون، ليه ديون كبيرة جدا أو عنده دين تتعدى ال1,000,000 جنيه. وبالنسبة للناس المفلسين اللي معهمش ديون فمهم جدا ان هم يكملوا الحلقة للآخر علشان يتعلموا ازاي ما يقعوش في نفس الأخطاء اللي الناس المديونين وقعوا فيها قبل كده. وانا بضحك بصراحة، بس هو الموضوع ما يضحكش، لان الدين من اصعب الحاجات اللي ممكن تحسسك بتقل كبير جدا. واللي شايل دي عامل بالظبط زي اللي شايل جمل على ظهره، وحسب الدين بتاعك حسب الوزن الحاجة اللي انت بتشيلها على ظهرك. في واحد بيبقى شايل جمل على ظهره، وفي واحد تاني بيبقى شايل بيت وماشي بيه ولسه. او زي واحدة مثلا حامل في الشهر ال15، وهتسألني حامل ازاي في الشهر ال15؟ هقولك طبعا ما هو حسب الدين، يعني كل واحد الدين بتاعه غير الدين التاني. انا بدي امثال بحاول اشبه تشبيه بسيط للناس علشان تفهم صعوبة الدين او توصلها الاحساس بتاع الدين قد ايه هو تقيل فعلا علينا في حياتنا. قد ايه انت ممكن تبقى ماشي بالدين وشايله على ظهرك بس محدش عارف كم الحمل او التقل اللي انت شايله على ظهرك. الدين بالظبط عامل زي الجنزير اللي بيبقى ربطك فين قدام الناس، بتبقى باين عليك انك حر ومعلكش اي التزامات ومعلكش اي ديون، لكن انت في الاصل مقيد من تحت ومحدش عارف حجم الدين اللي عليك. وحريتك هنا بتتقاس بمدى طول الجنزير، كل ما الجنزير كان طويل شويه كل ما قدرت تتحرك اكتر لقدام، وده بيديلك فرصه ان انت تاخد خطوات تانية في حياتك او تحقق جزء من احلامك او تجري ورا شغفك. وطبعا مفيش حد مديون بيقدر يجري ورا شغفه خالص ولا بيفكر في ده، لان بالنسبه لهرم مصر للاحتياجات فاحنا عارفين ان اول احتياج اصلا عندك الاكل والشرب. فانت اهم اساس عندك انك تلبي احتياجاتك الاكل والشرب وتسد الديون اللي عليك، فبالتالي ما عندكش وقت انك تجري ورا شغفك، وما عندكش وقت انك تشوف احلامك او تشوف حاجه كان نفسك تحققها او تفتح مشروع كان نفسك تفتحه زمان من وانت صغير. الدين من اصعب الحاجات اللي كل الناس بتمر فيها وبتقع فيها. الدين حاجه اهم من انك تعمل فلوس كتيرة، لان احنا شفنا ناس كتير جدا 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 معاها مليارات ومديونة، ناس كتيرة معهاش فلوس ومديونة برضو. الدين ما بيفرقش بين غني وفقير، الدين مهما كان دي هيفضل برضو تقيل، سواء كان ب1,000,000 جنيه او بجنيه الحمل بتاعه هيفضل تقيل على قلبك لان احساسه واحد. الفيديو ده لكل غني وكل فقير، احساس الدين واحد ما بيختلفش عليه اتنين. يمكن دي الحاجة الوحيدة المشتركة ما بين الفقراء والاغنياء، ان هما الاتنين مديونين. بس الأغنياء معظمهم بتبقى في ناس عندها دين إيجابي وفي ناس عندها دين سلبي، لكن الفقراء معروف إن هم على طول مديونين بالدين السلبي. ناس كتيرة جدا من الممثلين زي فلست زمان، وناس كتيرة جدا من الناس اللي هم لعيبة البوكسينج ولعيبة الكورة والناس دي كلها اللي عملت ثروة كبيرة جدا وعملت ملايين. الموضوع ده مش صعب، الموضوع ده مش مستحيل، وربنا كريم ويقدر يرزقك زي ما بيرزقني وزي ما بيرزق الناس دي كلها. لكن الموضوع فعلا بيحتاج وقت وبيحتاج صبر وبيحتاج تعرف تفهم الفلوس بتشتغل ازاي. قريت مقولة مهمة جدا قبل كده بيقول أهم من تعلم كيفية عمل المال تعلم إدارة الأموال. أهم حاجة ممكن تتعلمها في حياتك وتضيع فيها وقت كبير جدا تتعلم إزاي تدير فلوسك، وتتعلم وتفهم يعني إيه كلمة دين، وليه الدين مهم جدا في حياتك علشان ما تقعش في حاجة زي كده، ما تقعش في الدوامة بتاعة الديون أول ما تتجوز وأول ما تخلف والكلام ده كله. معظم الناس يقول لك اصل ده خلاص دخل في قطر الحياه بقى، وده اتجوز وخلف، اي حد اتجوز وخلف يقول لك ده دخل في قطر الحياه مش هيخرج منه، او يخوفك قبل ما تتجوز وتخلف يقول لك اصل انت لو دخلت في قطر الحياه مش هتخرج منه. يا جماعه هو الموضوع ملوش علاقه اصلا بالجواز وملوش علاقه باي حاجه غير العقليه، ليه علاقه بس دماغك بتفكر ازاي. الدين اللي انت بتلبسه لنفسك، الحاجات اللي انت بتشتريها وانت ملهاش عندك اي لازمه، الكريدت كارد اللي انت بتستخدمها عمال على بطال، الحاجات دي كلها انت المفروض تبدأ تاخد قرارات حازمة فيها علشان ما ترجع لهاش تاني. الحاجات دي هي اللي بتدخلك في الدوامة. لا الجواز بيدخلك، انت ممكن تتجوز وتخلف ويبقى عندك عيال وتبقى معاك فلوس كويسة جدا وقادر تحوش على فكرة في الوقت اللي احنا فيه ده، في الوقت اللي احنا فيه ده مع ان الظروف صعبة مع ان كل حاجة، لكن تقدر تعمل ده. وطالما في ناس تانية بتعمل ده
يبقى انت تقدر تعمل ده، بس الفرق ان انت لسه ما وصلتش للطريقة اللي تعمل بيها ده. وانا من هنا احب اقول لكم ان احنا هنشارك الفتره الجايه شويه حاجات ونصايح وتبس كده وتريكس عن ازاي تمانج او تحافظ على الفلوس بتاعتك، وازاي تدير في اموالك بشكل جيد. ولكن بالاخص هنتكلم عن الديون، لان دي اكتر حاجه انا عانيت بيها كتير قوي الفتره اللي فاتت، ولبستني في الحيط ولبستني في حاجات كتيره جدا، واستلفت فلوس وعملت حاجات كتيره. انا يعني ما ندمتش على اي حاجه من اللي انا عملتها دي، بس مع كل ده كنت بحاول اذاكر الديون عشان افهم، لان الديون مش ماده بتاخدها في الجامعه او ماده بتدرسها وبس كده، لا ده الموضوع محتاج تطبيق عملي، والموضوع فيه تطبيق نفسي كبير جدا. محتاج تكسر الحاجز النفسي اللي ما بينك وما بين الفلوس، ما تربطش اي عواطف ما بينك وما بين الفلوس، ما تربطش مشاعرك بالفلوس. انت بتتعامل مع الدين على اكنه ورقه. ثانيه واحده. انت بتتعامل معاها على اكنها ورقه زي اي ورقه بتقابلها. حرفيا الفلوس فعلا يا جماعه ورقه. انت لو فهمت الدين صح هتعرف يعني ايه ان الفلوس مجرد وصل. مفيش مشاعر ما بيني وما بين مفيش مشاعر تكن للكراسه دي اطلاقا. انا كل اللي عليا ان انا بشوف الدين كل يوم الصبح، خلاص انا النهارده عندي 1 2 3 علشان اخلص الشغل ده، علشان اجيب الفلوس دي، علشان اخلص الدين ده. مفيش اي مشاعر ما بينك وما بين الفلوس. حرفيا لازم تفصل كلمه صغيره كمان. انت المفروض تقطع علاقتك نهائي ما بينك وما بين الفلوس. انت بتتعامل معاها على اكنها ورق. كلام واحد طالع يهرتل في الفيديوهات وطالع يلم فيوز، اقسم بالله ما فارق معايا الفيوز، مع ان الفيوز هتساعد ان الفيديوهات تنتشر وهتجيب لي فلوس برضو وهتساعد ان الناس كتير تستفاد. بس انا مش فارق معايا الفلوس على قد ما انا فارق معايا ان الناس تعرف تطلع من الفيديو تدير فلوسها صح بس. وطبعا لو عرفت تدير فلوسك صح ما تنسانيش باي حاجه قدام، يعني لو ربنا كرمك ما تنسانيش. مش هقول لك لا برضه انا عايز فلوس، يعني ده اهم حاجه ممكن تدعمني بيها علشان اقدر اكمل، انك تعمل لايك وسبسكرايب او اشتراك للفيديو علشان اقدر اوصل لاكبر عدد ممكن من الناس، واقدر اكمل واعمل واستمر في صناعه المحتوى. لان حرفيا انا بحط وقت ومجهود كبير جدا علشان اطلع لك بنتيجه كويسه، واقول لك كمان الكلام اللي انت محتاج تسمعه فعلا بجد، وكلام عملي وكلام حصل معايا وانا نفذته، وكلام اخطاء انا وقعت فيها. مع ان انا ما عنديش خبرة كبيرة قوي في الحياة، لكن اخطاء انا فعلا وقعت فيها ولبستني في الحيط، وتعلمت من ناس سبقتني. فانا بقول لك الاخطاء اللي انا وقعت فيها وخبرات الناس التانية سبقونا. ولو وصلت معايا لحد هنا والفيديو عجبك ما تنساش تقولي في التعليقات انت مديون بكام انت مديون بكام عشان اعرف الناس اللي بتتابعني مليونيرات ولا مديونيرات. ولو الفيديو عجبك ما تنساش برضو تعمل لي لايك وسبسكرايب عشان اقدر اكمل. في الحلقة الجاية هنتكلم عن ازاي تفك نفسك من الدين بتاعك قبل ما تفك الدين بتاعك، لان الدين هو حاجز نفسي. اهم من ان انت تفك الدين بتاعك تعرف ازاي تفك الحاجز النفسي اللي ما بينك وما بينه. وزي ما قلت لك في اول الفيديو ما تربطش مشاعرك خالص بالفلوس. الدين سواء صغير او كبير الهم واحد، بس الرب واحد. استناكم الحلقة الجاية، اشوفكم على خير.